كلش 10 اورو. ها محطوط لهنا 10 اورو وشابين، كيما هذا ال bottes شباب، الله يبارك، الله يبارك. هاملك تاع العراسات 10 اورو. شوفوا الطابلات هذا شحال يتباع، par exemple Samsung حر. Wie viel kostet es؟ 20 Euro. 20 اورو، 20 اورو. السلام عليكم خوتنا، ان شاء الله تكونوا كما ملاح. عبدو ديزاد دوتش يحييكم مباشرة من دلالة الزواولة. المهم ان شاء الله تكونوا كامل ملاح. خوتي كلش يتباع لهنايا، ما تلقاش غير والديك قسما بالله. خفيفة ظريفة، كاين شوية ريح، ان شاء الله ما يجينيكمش. يديروها بزاف في ال week-end، ما شاء الله. شوف شوف، ها نشوفوا هنا واش راهم يبيعوا. شوف يا دلالي، les machines، كلش كاين، كلش كاين، والرخا يدهش. عمر دارك يا مبارك. شوف l'électronique، السيارات، كاين كلش. شوف تاع التليفونات، les jouets. نزيدو ندورو منها الحوايج، هذه تلقاها 5 اورو، 6 اورو. زيد واش كاين؟ حوايج تاع دراري صغار. عيش يا الزوالي، هنا تقدر تسترزق اقسم بالله، سواء تشري وتبيع ولا تحب تبيع. شوف شوف، les vases يعجبوني، service شباب، ما شاء الله، الله يبارك. عندي بزاف ما درتش فيديو في سوق الخردة في الدلالة. ها وجا الوقت والحال متشخشخ، الله يبارك. سميشة، نشوفوا منا واش كاين. تلقى الأغلبية ناس كبار اللي يبيعوا هنايا، شيوخة عجايز، شغل des retraités. Les retraités باش ما يريحش في الدار يسترزق على روحه ويزيد يبوجي. ها شوف كلش تلقاه، سبحان الله. البطاطا وتبيع فيها 2.5 كيلو 4 اورو. البيض، كلش يتباع، سبحان الله. انا تفكرت على الحراش، دلالة تاع الحراش، تاع بن جراح، واد كنيس، العقيبه، العقيبه وال service. ناس بزاف قالوا لي يا عبدو درنا فيديو تاع الدلاله، عندك بزاف ما درت سوق الخرده. راني profiter خوتي parce que السبت عندي شوية وقت. شوفوا الصبابط كل انواع. Nein. Doch, doch. Ach komm. Ja. شوفوا هنا واش كاين. الخناتش، الخناتش. Ženo 14, ja. ها 50 سنت، 1 اورو، 2 اورو، 1 اورو. كاين كلش، حتى الصوالح تاع بكري يعجبوني خوتي، كيما تليفونات تاع بكري، بزاف صوالح ما يرميوهمش هما. صح نقيه. هذا فاش مليحه، عندهم دلالة نقيه. هاد البلاصة كي يسترزقوا فيها ومن بعد كي يروح ما يخلوش الوسخ خاوتي، يتنقى كلش، ينقيوه، يرفد زبلو معاه ويديه. وكاينه معلومة خاوتنا، يديروا لك تواليت لهنا، هاي لك شتوها، هاي لك تواليت لهنايا تاع بلاستيك. ها قال لك 1 اورو، شوف مكتوبة 1 euro jede Teil، يعني كل حاجة ب1 اورو. هاي مكتوبة كل حاجة ب1 اورو، tricot، veste تاع دراري صغار، كلش 1 اورو. كاين بزاف عباد اللي كيما نقولوا يحبوا يشرو حاجة رخيصه. كاين الزواولة على كل حال partout، والاغلبيه اللي يخدموا في الدلالة اللي يبيعوا دايرينها شغل زيادة هكذا في ال week-end. مكاش حاجة ما تتباعش، ماشينه تاع قهوه. ام تليفون تاع بكري، صباط تاع خدمه، هاوليك ليه. شوفوا les caméras خوتي جدد داخل، شوية des anciens بصح كيما هادي تانيك. Welche? Gib ich 3 Euro, nimmst du mit. ها قال لك 3 اورو ديها. Na, قال können wir es ausprobieren. قال لي 3 اورو ديها. سبحان الله وبحمده. Les baffes تاع بكري خو حاجة ما تترمى. وهذا يبيع المناقش، هادو ماشي تاوعي انا الصوالح هادو تاع النساء، هادو ما اللي حاب يشري. شوفوا شوفوا. 2 اورو، 3 اورو، les portefeuilles. هذا طابلة تاعو راهي قد القاهرة، ما تخلاص. عجب. شوفوا قد منها السباتي. ويلي كيدي يا وليدي. خوتي كنت تشوفوا les écrans كيما هادوما، هادو نلقاهم des fois الشعب يصدقهم هكذا برا، تكون تمشي في الحومه تلقاه. هذا 2 اورو يعطيه لك. هاوليك شارب شباب، الشارب هذا اوه شارب هايل هذا التلفزيون. عجائب. هام لك الفيلوات خاوتي، شوفوا واه 55 اورو جدد يا ودي، بفيلوات باطل. هذا قال لك zu verschenken او يصدق. شتو كي تقراو هديه معناتها zu verschenken سماو يصدق فيهم. اللي يحب يجي يرفد يرفد. عندك صباط، عندك نواظر لهنا بال pochette تاعهم، وهادو تاع الدار. ها هادي complet قال لك ثلاثة كراسة، ثلاثة، واحدة، زوج، ثلاثة، ثلاثة كراسة ب10 أورو. هذا تقدر تنيغوسي معاه، تقول له 5 أورو، أقسم بالله غير يعطيه لك، يعطي في ثلاثة يمدهم لك 5 أورو. شوف فاش تعجبني شغل عندهم واحد صوالح جدد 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 ويشهيو كيما هذا مليح، service هذا مليح، هذا في الدار. شباح ولا دير فيه كعف. هاي ساعة هنايا. اه ويلي كي يدير الاخر ما يلحقش. ها كل حاجة ب1 اورو مكتوبة لهنايا. ارفد برك، والله غير باطل يا خوتي، صدقني بلاد الخير هادي direct. الخضرة والفاكهة تلقاها تتباع، المندارين، اناناس صغير كبير، التشينة، البطيخ، البنان، الشلاضة، يا حسرة، البصل. ها قالت لك 2 اورو البطيخ، 2 اورو. Honigmelone هذاك الكنطالو خوتي، هذا يا 2 اورو. Genau. Indem wir خوتي اللي عنده les jardins ولا هاي لك هنايا تلقاها 10 اورو. هاي لك اللي تقطع الحشيش هذيك، كاين بزاف على كل حال. هذه صغيرة وشابه هذه. هاي لك e-scooter وتلقاها تباع هاي بال sachet جديدة. الحاج هذا واش هو يبيع؟ إيه الحاج يا الحاج، شاف الله. هذا ال réveil تاع بكري شباب، هذا هايلي ويمشي مازال ancien بصح يمشي. Wie viel kostet denn? Das ist kein Plastik, das ist vom Juwelier, vom Bocklet. Glas, ja? Ja, das ist Glas und das ist kein. Und die ist auch schwer, die ist vom Juwelier, vom Bocklet. Sieht schon aus. So geil. Super. الكتابة تاع دراري صغار، سبحان الله. هذا قال لك 5 اورو مكتوب لهنايا هاولي. Ja, danke. 5 اورو ادي. هاي لك تلفزيون ولا غير بالكبار خوتي، صدقني 5 اورو قال لك تلعب به PlayStation او يحل لي. الله يبارك الفيلوات هنايا هامليك. شوف شوف شحال كاين، شوف اللي عنده دراري صغار تانيك 5 اورو ال vélo، 10 اورو. ارفد برك les casques. هاي شكون خصو ارواح في الريفة. ها شوفوا هنا غابة، الله ماشي غابة شغل جنينة، الله يبارك ما شاء الله. وليت ساعة هنا كاين، وهنا يجوا يقاريو. كاين عباد يجوا من البعيد، يجوا spécial بلاصة هذه في ولاية بادن فورتمبرغ، عندهم كاع يديك les caravanes هادوك، يجوا يقاريو لهنايا السلعة تاعهم ويجي يسطالي هنايا. هذا يبيع سوايع مشابين هادوما. الصنارة وتتباع les gants، موس، دراهم تاع بكري. Muss bisschen Tier. عجب، عجب. بالا وتتباع سبحان الله وبحمده. training تاع بنات هاي لك بيوما 3 اورو يمدها لك هذه. عجب الله عجب. خاوتي هذا يبيع صبابط تاع نساء كلش 10 اورو، ها مكتوب هنا. هذا صباط 10 اورو، هذا 10 اورو، هذا 10 اورو، كلش 10 اورو. ها محطوط لهنا 10 اورو. وشابين كيما هذا ال bottes شباب، الله يبارك. الله يبارك. هاملك تاع العراسات 10 اورو، ماشي ملبوسين même pas. السوايع يتراموا من كل نوعية. هذه شابة هذه. Les portefeuilles تانيك، هذا ستيلو هذا ولا شنو؟ خنعت شي كل شيء، كلش ماشي يا وليدي. السباتي تاع النساء ما شاء الله، تلقى عنده بوس. شوفوا الطابلات هذا شحال يتباع par exemple. سامسونج حر. Wie viel kostet es? 20 Euro. 20 اورو، 20 اورو، 20 اورو. Nagelneu, funktioniert. هاوليك يمشي، لا يمشي. Eingebe Schaltflag. 20 اورو قال لك، يا حسرة. يا حسرة. هذا ما كان خوتنا، دلالة راهي كملت. المهم تهلاو في روحتكم بزاف. عبدو ديزا دوتش يحييكم. نزيد نشارككم في كاش اي عفسه. هذه جبت معها كرفان هنا. قلت لا لا خوتي، وتهلاو في روحتكم بزاف بزاف. عبدو ديزا دوتش يحييكم، والسلام عليكم، الى الملتقى ان شاء الله.